إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ذلك لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بالشكر على هذا التوفيق الغالي لطلب العلم، ذلك لأن الله عز وجل يقول وهو يخاطب نبيه محمدا صلى الله عليه وسلم: وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. أيها الإخوة المؤمنون، العلم شرف ونور وفضيلة. العلم له مزية وخصيصة، والجهل شر وبلاء ورذيلة. العلم هو مصدر الفضائل، والجهل مكمن الرذائل. بالعلم قامت المجتمعات، وبالعلم سادت الحضارات. وأما الجهل فبالجهل تتصدع الأركان ويتزعزع البنيان. فالعلم ثروة لا تنفد، والعلم قوة لا تقهر، والعلم وحدة لا تتفرع، والعلم جزء لا يتجزأ. ولما كان للعلم من عظيم المنزلة وشرف المكانة، حث الإسلام على حصوله وتعلمه، وشجع الإسلام الإنسان على سلوك مسلكه وسبيله. وقد اعتبر النبي صلى الله عليه وآله وسلم هذا الطريق طريقا إلى الجنة، فقال: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. أيها الإخوة المؤمنون، العلم معناه إدراك حقيقة الشيء، ونقيضه الجهل، معناه عدم المعرفة بالأمر. وقد أدرك سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام هذه الحقائق الإلهية بوحي من الله سبحانه وتعالى، فجعله الله عز وجل أفضل من الملائكة. وقد فضل الله عز وجل بالعلم سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام على أفراد جنسه، فقال تعالى بلسانه: ذلكما مما علمني ربي. وقد فضل الله سبحانه وتعالى سيدنا داود وسليمان عليه الصلاة والسلام بالعلم، فقال: ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما:
خير سليمان عليه الصلاة والسلام بين ثلاثة أشياء: المال والعلم والدولة، لكنه اختار العلم فأعطاه الله عز وجل هذه الأشياء الثلاثة. وأما الجني الذي كان يحمل علما من الكتاب قد فاق الآخرين في ذلك الزمان، وقال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. وهناك في القرآن الكريم شخص ما كان نبيا ولا رسولا، بل كان عبدا من عباد الله عز وجل، أكرمه الله عز وجل بالعلم اللدني والعلم الإلهي، وهذا الرجل هو سيدنا خضر عليه الصلاة والسلام. قد فاق بعلمه سيدنا موسى عليه الصلاة والسلام. قال الله سبحانه وتعالى: وعلمناه من لدنا علما. وأهل جهنم حينما يكونون في جهنم فإنهم يقولون: لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. أيها الإخوة المؤمنون، إن نبينا ورسولنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم كان معلم الإنسانية، بعثه الله عز وجل نبيا ورسولا ومعلما وميسرا، لم يبعثه الله عز وجل معنتا ولا متعنتا. إن الله عز وجل قد رفع شأنه بالعلم، فأول صيحة مدوية مجلجلة أطلقها الإسلام بلسان نبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم هي الصيحة العلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. وقد رفع النبي صلى الله عليه وسلم شأن العلم فقال: فقيه واحد أشد على الشيطان من 1000 عابد. وقال صلى الله عليه وآله وسلم فيما قال: نضر الله امرأ سمع منا حديثا فوعاه وأداه إلى غيره. فالعلماء هم ورثة الأنبياء، فالعلماء هم سادة الأولياء، العلماء هم حملة راية الإسلام، العلماء هم الشهداء على هذه الأمانة التي أديت إليهم. فالعلماء إذا صلحوا والأمراء إذا صلحوا صلح الناس كلهم، وإذا فسد هذان الصنفان فسد الناس كلهم. يا معشر العلماء ويا ملح البلد، ما يصلح الملح إذا الملح فسد. أيها الإخوة المؤمنون، هناك 4 أصناف في القرآن الكريم، ذكر الله عز وجل لهذه الأصناف درجات. فلأهل البدر درجات، وللمجاهدين في سبيل الله درجات، وللعاملين الأعمال الصالحات درجات، وللعلماء درجات. لكن العلماء أفضل من هؤلاء الثلاثة. قال ابن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: فضل العلماء على المؤمنين ب700 درجة، وما بين الدرجتين 500 مسيرة 500 عام. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وهو يشير إلى هذا المعنى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أيها الإخوة المؤمنون، ويا من شرفكم الله عز وجل بالنهل من ميراث النبوة، ويا أبناء الإسلام ويا طلاب العلم، اتقوا الله عز وجل في طلبكم، اشكروا الله عز وجل على هذا التوفيق الغالي، واعتنوا بالعلم الشرعي واسلكوا مسلكه الصحيح، واعلموا أن الدنيا الله سبحانه وتعالى يعطي من يحب ومن لا يحب، لكن الإيمان والدين لا يعطي إلا من يحب. وقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.